السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. انا سمر من مطبخ صفات سمر فزين دي قناتي. لو لسه مش مشتركة في القناة انزلي واشتركي في القناة وفعلي زر الجرس علشان يوصلك مني كل جديد. وما ننساش الدعاء لأهلنا بجد ربنا ينصرهم نصرا يتعجبوا منه أهل السماوات والأرض. وصفتنا النهاردة هي كفتة الحاتي، وصفة سهلة وجميلة. هنعملها مشوية في الفرن بدون تحمير في الزيت، هتبقى خفيفة. تقدري تحشيها في سندوتشات في عيش الشاورما، تقدري تعملي منها كذا حشوة، ممكن تحشيها في العيش الفينو. كمان هنعملها بوصفة الخضار زي ما انتم شايفين كده، وتقدري تحشيها في عيش الشاورما. يلا بينا نشوف الطريقة. عندي نص كيلو من اللحمة المفرومة، عندي بيضتين بحرارة الغرفة، عندي بصلتين كبار معصورين كويس من المية بتاعتهم ومش هنرمي المية بتاعت البصل، عندي معلقة كبيرة من البيكنج باودر وده مكون أساسي في وصفتنا، وعندي بهارات. أنا هنا استخدمت بهارات لحمة واستخدمت فلفل وملح وبابريكا، ممكن تستخدمي التوابل اللي تعجبك. هأعجن كل المواد دي كويس، حاولي تعجني كأنه بتعجني عيش، يعني أنا عايزة اللحمة يكون ليها عرق. عندي هنا رغيف من العيش الفينو، بليته في المية وأول ما باش معايا كده ابتديت أقطعه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهعجنه كويس جدا باللحمة علشان يديني نتيجة حلوة. افضلي اعجني كده لغاية ما تحسي ان اللحمة بقت شبه العجينة، قوامها متماسك، مش سايبة معانا وليها عرق. أول ما توصل للمرحلة دي يبقى كده هنوقف عجن فيها وهنسيبها في التلاجة حوالي من 3 ل4 ساعات. لو انتي مستعجلة ممكن ساعة بالكتير في التلاجة، بس كل ما بتقعد عشان تشرب التتبيلة كل ما يكون أفضل. هندخلها التلاجة وبعد كده نشتغل فيها. عندي الخضار اللي هستخدمه، عندي بصل، بطاطس، بتنجان متقطع مكعبات، وطماطم متقطعة مكعبات، والفلفل الأخضر. طبعا عندي طاجن كده بالشكل ده، هننزل بكل الخضار ده في الطاجن معانا وهنفرده كويس. هنغلفه بمعلقتين كبار من الزيت وملح وفلفل، وهقلب كل المواد دي كويس مع بعض. حاولي تقلبي كده وتفردي في الصينية. وهنا يا جماعة الخضار كله متقطع مكعبات زي ما انتم شايفين كده. هننزل بالزيت ونقلبه كويس معاه، وادي ملح وفلفل. علشان هنا هصبع الكفتة واحطها فوق الخضار ده. اولا هتحافظ على الكفتة ان تفضل طرية، تاني حاجة كل المواد السائلة اللي بتنزل من الكفتة هتنزل هتطعم معايا كل الخضار ده، وتقدري تاكليه مع رز بشعرية، تقدري ممكن تحشيه في عيش شاورما مع الكفتة. عندنا مية البصل دي اللي احنا صفيناها، حطيت لها معلقة كبيرة من الزيت وهبتدي ادهن بيها ايديا علشان اعرف اصبع بيها الكفتة. هبتدي اصبع الكفتة على سياخ شيش طاووق علشان تديني شكل كفتة الحاتي زي ما انتم شايفين بالشكل ده. حاولي تعملي شكل الصوابع على الكفتة زي ما انتم شايفين بالمنظر ده، ونحطها فوق القالب. نعمل مع بعض واحدة تاني كده. شايفين انا ببل ايديا علشان تسهل معايا تشكيل العجينة، تشكيل عجينة الكفتة. شايفين بالشكل ده، واسحب بالراحة جدا علشان ما تتبهدلش مني. هخلص كل الكمية دي وهدخلها الفرن، هتغطيها بورق فويل، تمام، وتدخليها الفرن وتسيبيها اول ما تاخد لون كده وتخرجيها. شايفين بالشكل ده؟ ما شاء الله يا جماعة، والله بجد الطريقة تحفة. اولا ما كشتش كتير، يعني كشت حاجة بسيطة جدا. تاني حاجة طعمها خطير، شايفين شكلها كأنه انتم مشترينها من المحلات بالظبط، وبالشكل ده انتم مش هتشتروها مرة تاني. وما ننساش لو وصلنا لنهاية الفيديو نعمل اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. والتقديم ده بتاعك انتي ممكن تقدميها بقى هنا مع رز بشعرية. ممكن ادي الخضار اللي انا عملته في الطاجن حطيته مع الرز. عملنا معاها سلطة واحلى وجبة، حشيتها في عيش الشاورما، كانت خطيرة جدا مع طعم الخضار، فظيعة. جربوا الوصفة دي ومش هتندموا، اكيد هتكرروها كتير ومش هتبطلوا تعملوها. وما ننساش زي كل مرة ندعي لأهلنا في غزة ربنا ينصرهم نصرا يتعجب منه أهل السماوات والأرض. هسيبكم بقى مع الفيديو، السلام عليكم.